j'écoute et je repère. اليوم غنشوفو الصوت ديال اي. هادي هي الكتابة الكريتير فونيتيك ديالو هي هكا بحال جي كتقرا اي. هما هادي كاملة كتكتب هكا فونيتيكمون اي. الكتابة الصوتية اي اي. هادي اوي. الكتابة الصوتية ديال اوي كيديروها بين معقوفتين ديما اوي اوي. une feuille une feuille هي ورقة ديال الأشجار. un épouvantail un épouvantail. épouvantail هي الفزاعة. فزاعة بغينا نقولو شي حاجة مخيفة كنقولو épouvantable. وهذا ليبوفونتاي هي ديك الفزاعة اللي كيديرو في الزرع باش يخاف منها الجوج كيشحبلو راه كاين تما شي واحد تما كاين الفلاح تمايا وكيهرب. هادي كتسمى فزاعة ان ايبوفونتاي. اذا هنا كاينه اي هنا كاينه اوي. هادو هما الاصوات اللي عندنا. écoute استمع. طاب وقطع المقاطع الصوتية لي مو قطع الكلمات بمقاطع صوتية. puis ومن بعد écris اكتب le nombre عدد de syllabes المقاطع الصوتية. un chandail un chandail. un treuil un treuil. un écureuil un écureuil. une muraille une muraille. نعطيو المعاني ديالهم. un chandail والسترة تريكو سترة. treuil treuil هو دوك اللي كيجر الباطويات كيسميوه المصريين الونش الونش treuil. écureuil هو السنجاب السنجاب. une muraille ولا لا muraille هو داك السور هو داك السور. دابا نحاولو نقطعوهم مقاطع صوتية. chandail chandail فيها جوج مقاطع صوتية. من هنا من هاد البلاصة هادي كنقطعوها جوج chandail. موراها ان تخوي ان تخوي مقطع صوتي واحد ما كاين ما تقطع فيها. écureuil écureuil ثلاثة د المقاطع صوتية. الأول هاد الثاني كورeuil هو الثالث. إذا هنا كاينة ثلاثة مقاطع صوتية. لا muraille muraille جوج مقاطع صوتية. ندوزو التمرين الثاني هذا واضح. التمرين الثاني اش كيقول؟ écoute et repère استمع واكتشف الصوت qui se répète الذي يتكرر en cochant sa case. نحاولو نقراو هاد الصور الأسماء ديالهم. un corail un corail هو المرجان اللي كاين في البحر. هادي un éventail un éventail هو داك الرياحة المروحة. هذا ان فيتراي ان فيتراي هو الزجاج الملون. اما يكون في باب ولا يكون في كاس ولا يكون في شارجة. المهم الزجاج اللي كيكون مزوق بالالوان بزاف كنسميوه ان فيتراي جاي من لو فيتر الزاج. هادي اون بورتاي بوابة كتكون في الفيلات وكتكون في كتسمى اون بورتاي.
إذا هنا لاحظنا شنو الصوت اللي كيتكرر هو آي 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 آي. هنا نشوفو الصوت اللي كيتكرر ان écureuil هو السنجاب، وهنا ان chevreuil هو الغزال الصغير ان chevreuil. هنا une portefeuille هو البسطام une portefeuille. وهنا ان fauteuil. إذا هنا الصوت اللي كيتكرر هو أي، هنا الصوت اللي كيتكرر هو آي. حاولوا نكتبوهم واخا ما مطلوبش منا، ولكن زيادة في الفائدة باش تزيدو تستافدو، نكتبوهم باش تعقلوا على كتابتهم. ان كوراي ان كوراي. كنكتبو لكم في البيض باش يبان لكم مزيان تقطيع الصوتي ديالها. هنا كوراي جوج مقاطع صوتية. هنا ايفونتاي ايفونتاي. التقطيع الصوتي ديالها هي اي، نديروه بلون مغاير باش تبان لكم هادشي ما يبانش. درنا هكا ايفونتاي. هنا فيتراي فيتراي ها هو كيفاش كيتكتب في تي ار ا اي ال فيتراي. كنقطعوها من مور في اي فيتراي. هنا بورتاي بورتاي نقطعوها من مور ار. نكملو. هنا écureuil راه شلناها كما كاينه الفوق écureuil. نعاود نكتبها لكم غاي. التقطيع ديالها ها هو كما شفنا الفوق تاني حد اي، وهذه كامله. ندوزو اللي موراها chevreuil ان chevreuil غاي. هنا او يو اي ال chevreuil نحد هنا نوقفو. portefeuille portefeuille. هنا عاد نوقفو في portefeuille يكمل. fauteuil fauteuil هي الأريكة كما كتعرفوا، كرسي المريح. قطعوها من هنا. دابا نرجعو من الأول. قالك repère le son qui se répète. قلنا هو هنا اي وهنا اوي فهادو كاملين. غنشوف اين بلاصة في اين السيلاب كيقطع. كيفاش تأكدو بأننا صحاح؟ هانت هنا جوج دو سيلاب، هنا هما صابن ثلاثة ديال السيلاب، هنا جوج هنا جوج هنا جوج. هنا اعتبروها هما غير جوج. بورت بحال واحد، وهي راه لا نطقتي لا قلتي بورت فوي راه جوج، قلتي بورت فوي ثلاثة، وهي النطق الصحيح هو بورت فوي. لأن فوقاش كنقطعو ما كنقطعوش هادي لا ما نطقناهاش، نطقنا هاد او راه كنقطعو. هما اعتبروها بأن ما نطقوهاش نقولو غير بورت فوي، نحيدو هادي تبقى لنا جوج. شوفغوي هما جوج، écureuil هما ثلاثة بطبيعة الحال. دابا واضحة لكم هنا علاش أنا درت ثلاثة وهما دارو غير جوج. نطقتي هادي غدير ثلاثة، ما نطقتيهاش غدير جوج بطبيعة الحال. نرجعو هنا فين كتنطق ديك اي كوغاي. هنا ايفونتاي، هنا فيتراي، هنا بورتاي، هنا
هاد الخانات كيعنيو مقاطع صوتية، بأن هاد الكلمة هادي شحال فيها من مقطع صوتي. كيقولك أين مقطع صوتي اللي منطوق فيه هداك الصوت اللي كندرسو هنا. écureuil هنا، chevreuil هنا، portefeuille نحيدوها مادام ما اعتبرنا غير جوج مقاطع صوتية. portefeuille إذا هنا، fauteuil هنا. ندوزو لتحت. السؤال الثالث والرابع. ثالثا entoure دور le groupe مجموعة de lettres الحروف qui donne اللي كتعطي le son صوت I. ندورو على الحروف اللي كيعطيونا الصوت I في هاد الجمل. volaille volaille إذا هادو فولاي. لا فولاي هما الدواجن، هما الدجاج، البط، الإوز اللي كيكون في الدار كنسميوه الدواجن، الدجاج، الطيور. لو فيتراي، لو فيتراي قلنا هو داك الكيسان ولا الدجاج الملون في الباب ولا في الشرجم. فيتراي. إذا الحروف اللي كيديرو آي هما هادو. لا صال هي القاعة ما فيهاش. ان فوتوي ما كاينش لان ما طالبنش منا اوي، طالبين منا اي. عندكم تغلطوا وديروا هذا. لال هو الجناح، جناح ديال شي طائر ولا هادي، ولكن ماشي اي، ما عندنا ما نديرو بها. هذا لال. لو بيتاي، لو بيتاي هي الماشية، الغنم والبقر كنسميهم بيتاي. الدواجن، الطيور اللي كتكون في الدار كنسميهم لا فولاي. علاش كنسميهم فولاي؟ لان الفول كيطيروا، فولي لو فيرب فولي كيطيروا. لا بال ما ندوروش عليها، الكرة لا بال. ليفونتاي، ليفونتاي هي ديك الرياحة، ديك الفرفارة اللي كنشو بها باش تجيب لنا اللي هو ليفونتاي. علاش كنسميها فونتاي؟ جاية من لو فون، الريح، بحال كتقول رياحة. ليفونتاي ندورو عليها فيها الصوت اي. لا سيزاي، لا سيزاي كي فيها الصوت اي. لا سيزاي هي ديك واحد المقص كبير كيقطعوا به البنايه، الحديد، الحديد قبل ما يعقدوه كيقطعوه بواحد لا سيزاي، المقص كبير. هنا ان تروي، ان تروي ما فيهاش اي. ان تروي هو داك الونش اللي كيجر الباطويات. اذا احنا جاوبنا. ندوزو للسؤال 4. قال لك دي لي مو اي اونكادر. دي لي مو يعني قرا هاد الكلمات هادو اللي عطيك لتحت. اي اونكادر ودور على سو كي كونتيان لو سون اوي. دابا باش نديرو لها خاطرها اوي، الفوق خدمنا اي، لتحت خصنا باش ما تقلقش اوي نديرو لها خاطرها شوفغوي. اذا قال لك اونكادريها، اونكادري الكلمه كامله ماشي غير ديك البلاصه. chevreuil. feuille تا هي. ماي هادي مع الفوقانيين، ما نديرولهاش خاطرها هنا، هادي البلاصة ديال اوي ماشي ديال اي. سوي باش نشرحو نسينا. شوفغوي قلنا هو الغزال الصغير، فوي الورقة، ماي هي الغرزة، مثلا شي عقدة في الخيط ولا كتغرز شي واحد كيكون تجرح كتغرزوه كتسمى لا ماي. السوي هو العتبة، مثلا كتقول في امتحان الستات كتقول لو سوي دو ريوسيت، العتبة ديال النجاح هي مثلا 5 ولا 5.5 ولا 6، العتبة لو سوي. لو مايو، لو مايو مثلا ليكيب ماروكان جو افيك لو مايو روج، كتلعب بالقميص الأحمر، لو مايو والقميص. هنا ما كايناش اوي. لو فeuilleton، الفeuilleton هو
المسلسل ان فيتون هو المسلسل اللي كيدوز التلفازة. لي غاي هما دوك ديال السكة الحديدية، ديك السكة اللي كيدوز منها التران، لي غاي. إذا هادي ما فيهاش اوي، إذا ما نديروهاش. إذا لاحظتوا بأن شيفغوي، فوي، سوي، فويتون، هادوك الآخرين لا. السؤال الأخير في الصفحة كيقول لك entoure les mots، دور على الكلمات qui contient اللي فيها لو جروب دو لتر، اللي فيها مجموعة الكلمات اللي كدير اوي ولا اوي. إذا اوي هي هذه، اوي هنا كذلك ليكوراي، هذه لا. فوي هاهي بحال هذه، سوي، ماي لا. إذا هاد الكلمات كاملين مع عرفناهم، هذه اللي ما دازتش علينا هي ان ديتاي. لي ديتاي هما التفاصيل، ان ديتاي تفاصيل. كيقولك كتعاود شي واحد شي خبر بالزربة كيقولك عطيني لي ديتاي، يعني يعني عطيني معلومات أخرى. لي ديتاي التفاصيل الصغيرة. انتهى.